الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بسورة الحشر: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. فيا عباد الله، إن القرآن هو كتاب رب العالمين وحبله المتين ونوره المبين وصراط المستقيم. أيها المسلمون، القرآن وهو عصمة لمن اعتصم به وشفاع لما في صدور. الحمد لله على كل حال. فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسورة الحشر: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أيها المسلمون، إن القرآن هو كلام رب العالمين وحبله المتين ونوره المبين وصراط المستقيم. أيها الإخوة الإسلام، القرآن وهو عصمة لمن اعتصم به وشفاع لما في الصدور. أيها الإخوة الكرام، من قال به صدقة ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل هدي إلى صراط مستقيم. أيها المستمعون والمستمعات، أتعلمون من هو خيار هذه الأمة؟ اسمعوا لحديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. لا ريب فيه إن الله يرفع بهذا الكتاب ولصاحب القرآن أجر عظيم في هذه الدنيا والآخرة. وفي يوم القيامة يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في هذه الدنيا، فإن منزلك عند آخر آيات تقرأها. رواه الترمذي. فهذا ما عندي، وبالله التوفيق. وأقول قولي هذا لي ولكم. أستغفر الله.